السلام عليكم. في فيديو جديد معكم اسماء موديليست. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا واحد لاغوب ديفير، واحد لاغوب تاع المشتا بهاد الكتان شباب. شوفوا في الكري كلير، شوفوا فيه الاستيك يجي بون. كي نفصلوا كي نكونوا نشوفوا كتان الاستيك، هاد الجهه تاع الالاستيك هي اللي نفصلوا بها العرض تاع البنادم. باغ اكزومبل لو تور دو بواترين، لو تور دو طاي، لو تور دو باسن، لو تور دو برا، هادو اللي نفصلوا عليهم هاد الجهه اللي تكون الاستيك. بون غادي نبداو نفصلوا. بون لا روب غادي تجي دغوات، غادي نديرو دي بانس دو بواترين و بانس دو طاي، بالك نزيدو كول كلودين و سي بون، و لي مونش نورمال، وتجي غادي تجي دغوات. دوك تشوفوا معايا، تبعوا معايا. غادي نستفو الكتان في العنق، نديرو 8 سنتيمتر، نديرو 8 سنتيمتر. سي با لي بالكم كوم سا 8 سنتيمتر. نزيدو تاع لا كارور. شحال عندنا لا كارور؟ نشوفوا شحال عندنا لا كارور. انا عندي 38، هذيك 38 نقسمها على 2 تجيني 19. نزيدو 1 سنتيمتر تاع الخياطه، نديرو 20. من هذيك 20 نعاودو نهودو بواحد 3 سنتيمتر تاع الكتاف. ها هي 3 سنتيمتر تاع الكتاف. ونديرو لونغور ديبول كيما انا عندي هنايا 12، زيد بلوس 1 سنتيمتر تاع الخياطه، ندير 13 هنايا تجيني نيش. عاود من 13 نهودو بواحد 21 سنتيمتر. نركبهم نعاودو نهودو بواحد 21 سنتيمتر تاع لي مونشور تاع حدة الابط، 21 ولا 22. وندير هذا الخط. نعاودو نديرو لا هوتور دو بواترين. انا عندي 26 سنتيمتر من الفوق حتى لتحت. نديرو خط الصدر تاعنا يجي تحت خط تاع لي مونشور، نديرو يجينا كيما هكا. دروك نعبرو هذا 26 تاعنا تاع لا هوتور دو بواترين ارتفاع الصدر، نقسموها على 2 تجيني 13. نديروها هذه هي الخط تاع لا كارور تاعنا. سي بيان دوماج ما يبانش هنايا، ما يبان. دروك نجيو لهنايا نديرو تور دو بواترين. عندنا تور دو بواترين، عندنا 96 نقسموها على 4. 96 نقسموها على 4 تجينا 24. هنايا ما نزيدوش ليزونس باسكو الكتان الاستيك نحطوها كيما راها. نديرو 24 تاعنا، نحطو 24 تاعنا، تجينا هنايا 24. نطلعو الخط تاع لا كارور اللي درناه غير تاع الكتاف، ونهودو هذاك لو بوين تاع الكتاف اللي صبناه هنايا، اللي صبناه في لا كارور كنا درنا 19 نحطوه هنايا. نخدمو اليدين هكا اون بتيت كورب كوم سا
نربطو ما بين لو بوين تاع الكتاف لو بوين تاع لا كارور ولو بوين تاع لا باترين. قلنا ما نهودوش حتى الخط تاع لا باترين. كيما هكا نعاودو نديرو خط الوسط باش نديروه ارتفاع لا هوتور دو طاي. شحال عندي لا هوتور دو طاي؟ هنايا عندي 38 حنا نديرو 40 تاع الخياطه باسكو غادي يطلع لنا منا ويطلع لنا منا. نديرو واحد 40 باسكو غادي في لا طاي غادي نفصلو لا غوب. نديرو 40 نديرو هذا خط الوسط. نعاودو من خط الوسط نديرو لا هوتور دو باسان. انا عندي هنايا 24 ونرسمو خط الحوض. غادي ندير لا لونغور توتال تاع لا غوب عندي 134. توجور نزيدو لا فالور تاع لوغلي. انا عندي 32 متر 32 ونزيد واحد 2 سنتيمتر تاع لوغلي ولا 3 سنتيمتر نديرها. غادي نهودو في العنق. غادي نهودو واحد بواحد 2.5 سنتيمتر. هذا 2.5 ونديرو دورة العنق هكا كيما هكا. دروك سي بون درنا تور دو باترين. دروك غادي نديرو تور دو طاي. تور دو طاي تاني هو نقسمه على 4. عندي انايا 83 نقسمه على 4 واحد 21 جيني 21. قلنا هذيك 21 ما نزيدوش لا فالور دي زونس نزيدو غير لا فالور تاع الخياطه. نزيدو 1 سنتيمتر 21 نديرو واحد 22 سنتيمتر. بون حنايا في لاطاي قلنا صبنا 21 وزدنا لا فالور تاع الكوتور. هنايا في لاطاي غادي نديرو اون بانس. هذيك لا بانس غادي نديرو لا فالور تاع 3 سنتيمتر. سما في لاطاي غادي نزيدو بلس 3 سنتيمتر تاع لا بانس. نزيدو 3 سنتيمتر تاع لا بانس. سي بون. غادي نديرو هنايا تور دو باسان ثاني. شحال عندنا تور دو باسان؟ عندنا 108 نقسموها على 4 جينا واحد 27. حطو 27 بلس 1 سنتيمتر تاع الخياطه. قلنا هنا في لاطاي عندنا اون ديكوب. غادي نقصو هنايا في لاطاي. ها هي لاطاي تاعنا. هذه تاع لاطاي. ومن لاطاي غادي نهودو للباسان. من الباسان غادي نهودو تو دغوا حتى لتحت ونهودو نيشان. وفي لونكولور تاع دوفون هذا تاع الضو في الضو غادي يجينا محلول في الوسط. ها هي.
وفي الدوفون غادي نهودو نديرو واحد 8 سنتيمتر. غادي نديرو دروك نديرو لي بانس دو طاي. هاد لي بانس دو طاي بون لي بانس دو طاي راني دايرتهم في الكورساج. اللي ما شافش الفيديو يشوف يدخل يشوف في الكورساج. هنا ندير لكم خفيف. بون نديرو ايكار بواترين. قلنا توجور لي بانس دو طاي يجيو في ليكار بواترين. انا عندي هنا ليكار بواترين راه ليكار بواترين عندي 18 نقسمها على 2 تجيني 9. نجي في لا بواترين في الخط الصدر عندي ندير 9. نجي هنايا في خط الصدر ندير 9 تاعي. هذيك 9 ها هو لو بوين الاول. نجي في هذاك نجي في خط الحوض. خط الحوض ثاني ندير ليكار بواترين ندير 9. ندير 9 تاعي. بون هنايا وفي لاطاي قلنا ثاني ديروا 9 سنتيمتر. ديروا 9 سنتيمتر سمنا ونديروا لا لارجور تاع لا بانس 3 سنتيمتر سمنا 1.5 منا و1.5 منا اللي زدناه قبيلات في خط الوسط. 1.5 منا و1.5 من في الدوفون نهودو ب 2 سنتيمتر على خط الصدر. وفي ثاني في الباسان نطلعو بواحد 2 سنتيمتر ثاني. سي بون ونرسمو لا بانس تاعنا. بون في الباترون نقصوها بصح في الكتان غير نرسموها باش كي نخيطو تبان لنا. هذه هي تاع الدوفون وتاع الظهر نفس الشيء بصح اولا ما تهوتش على خط ما تهوتش على خط الصدر تجي نيشان معاها. ودروك غادي نديرو لي بانس دو طاي في الظهر. قلنا سي لا ميم شوز سوالا في لا بواترين في الخط الصدر وفي خط الحوض ما نهودوش ب 2 سنتيمتر. كنا في الدوفون في خط الصدر هودنا ب 2 سنتيمتر في خط الحوض طلعنا ب 2 سنتيمتر. هنا لا لا بانس تجي ما بين خط الصدر وخط الحوض ثاني غير كيف 19 باردون 9 سنتيمتر تاع ليكار بواترين. نجيو نحطو هنايا الدوفون تاعنا باش يجينا كيف في الظهر نديرو غير لي بانس دو طاي. نجيو في الدوفون يبقى لنا غير لي بانس دو بواترين. دروك غادي نديرو لي بانس هنايا و نيفو دو بواترين في الدوفون. غادي نهودو من راني نديمونشور هنا محددة الابط. غادي نهودو من راني نديمونشور نهودو بواحد 6 سنتيمتر كامسا. لا فالور تاع لا بانس نديروها واحد ل1 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر كل واحد. انا غادي نديرها 1 سنتيمتر سما نص منا ونص منا ونطلعها حتى عند الخط الصدر. باش نديرها كبيره بزاف ونطلعها حتى الخط الصدر كامسه.
دروك غادي نخدمو لا مونش. نجيبو هذا الفوقاني تاعنا دوفون ولا دو باش نخدمو عليه لا مونش، نحطوه كيما هكا، نحطوه ونحوسو على لا بروفوندور تاعنا باش بتور دو برا. كيما عندي تور دو برا عندي 31 نديفيزيها باغ 2 تعطيني واحد، تعطيني 15 ادمي، نزيدلها 1 سنتيمتر ولا 1 ادمي تاع لا فالور دو كوتور، تجينا واحد 17 نحوس على 17 هنايا. هاي جاتني هاكا، نحوس على 17 هاكا ونبقى تنتلاقى 17 تاعي هاكا. لا بروفوندور شحال تجيني؟ بروفوندور تجيني واحد 15 سنتيمتر، 15 سنتيمتر هي لا بروفوندور. من الفوق تهودو 15 سنتيمتر، عاود من الفوق منا من الفوق منا هو 15 سنتيمتر، عاود من هاد 15 سنتيمتر خدرت تور دو بغا، قسمته على 2 وزدت لا فالور تاع الخياطه. نعاودو نديرو هاد لو تريونغل تاعنا هنا، هاد الخط نقسمه على 4 كيما قلت لكم. قلت لكم ندخل هنا ب2 عاود 1، نعاود نهود هنايا عاود ندخل بواحد في الضو، ما ندخلش بصح في الدوون ندخل بواحد 1 سنتيمتر، تجينا كيما هكا. وهنايا من الفوق حتى لتحت نهود شحال عندي 60 سنتيمتر. لا لونغور دو بغا عندي 60، طول اليد عندي 60، ونزيد واحد 2 سنتيمتر 3 سنتيمتر تاع لوغلي. ولتحت هنايا نديرو تور دو باني نقسمه على 2 ونزيدو له 1 سنتيمتر تاع الخياطه. كيما هنا غادي ندير، انا غادي ندير لاستيك، سما خصني نكبر شويه باش كي ندير لاستيك يصغر. غادي ندير واحد 15 سنتيمتر هيا، ونهود الفوق حتى هنايا 15 سنتيمتر. فرز لا مونش الضو من الدوفون، هذا الضو وفي الدوفون ندخل واحد هنايا لتحت، ندخل بواحد 1 سنتيمتر. سي بون. دروك غادي نديرو لو كول، غادي نخدمو دروك لو كول. غادي ندير كول كلودين. البارح الفيديو اللي قبل هذا حطيت لكم كيفاش نخدم لو كول كلودين. هاني حطيت لو كورساج كيما هكا. دروك نرسم الرقبه تاعي. هنا نديرو 6 سنتيمتر هكا، ايس ولا 7، ونجيو دايرين هكا. هي جات لوكازيون باش نخدمو لو كول كلودين، نجيو دايرين ب7. بون هذا بوغ فام ماشي بوغ في لو كول باينه بلي يجي صغير شويه.
نرسم الكول تاعي. قلنا كي نجو في الدوفون نرسم الكول تاعي. قلنا كي نجيو في الدوفون هنايا نديرو واحد التقويسه. هذا هو كول كلودين. شوفوا كيش يجي كيما هكا. هذا هو الكول كلودين يجي هكا. نديرو اندروا كونتر اندروا هنايا ونديرو بيناتهم. هنايا غادي ندير لا فيزلين باش يجي شويه شد روحه. هذا هو الكول كلودين. غادي ننتقلوا لمرحله الخياطه دروك ونتلاقوا في فيديو جديد مع خياطه هاد لاغوب. سلام.